الله وما يدل الله ولن تجد له سبيلا ودولا وتكرون كما كبر وتكونون سواء فلا تدعوا التي يهاجروا في سبيل الله فان تولى فخذوهم وقتلوا ما يدعوكم ولا تمنوا وليا ولا الا الذين يصلون الى قوم بينكم وبينهم أو جاءكم حسنة دور من يقاتلوكم ويقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم ولا قاتلوكم بين يتزالوكم فلم يقاتلوكم والقوا اليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون اخرين يريدون ايمانكم ايمانكم وهم كل ما ردوا إلى الفتنة تركزوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام عليكم فأيديكم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا الا خطا ومن قتل مؤمنا خطا وتحرير رقبه مؤمنه وديه مسلمه الى اهله الا ان يصدقوا فان كان من قوم عدو لك وهو مؤمن وتحرير رقبه مؤمنه وان كان من قوم بينكم وبينهم مثلكم وديه مسلمه الى اهله وتحرير رقبه مؤمنه فمن لم يجد بصيا فمن لم